وأستغفره وأعوذ ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعه من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصه ما فانه لا يضر الا نفسه ولا يضر الله شيئا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد ان ابن عباس ان النبي صلى الله عليه وسلم صلى يوم الفتر ركعتين لم يصل قبلها ولا بعدها الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد وعن انس رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يخرج يوم الفجر حتى ياكل التمرات وياكلهن وترا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد وعن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج يوم الفتح والله الى المصلى قال فإن بي يبدأ به الصلاة ثم ينسلم ويقوم مقابل الناس والناس جلوس على سفورهم فيعيدهم ويوتيهم ويأمرهم وإن كان يريد أن يقطع بعثا مكتاه أو يأمر بشيء أمر به ثم ينصرف الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر وعمر يصلون العيدين قبل الخطبة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال صليت الصلاة مع النبي صلى الله عليه وسلم في يوم عيد فما به الصلاة قبل الخطبة بغير آذان ولا إقامة فصلى قبل الصلاة قال متفيا على الهلال فحمد الله واثنى عليه وأعز الناس وذكرهم وأعزهم على طاعته ومضى الى النساء ومعه بلال فامرهن بتقوى الله وعزهن وذكرهن الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله, ولله, ولله الحمد عن ابي سعيد الغدري رضي الله تعالى عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في يداه الى المصلى فمر على النساء فقال يا معشر النساء ستتقن فاني اريدكن اكثر اهل النار فقل يا رسول الله قال تذكرون اللعنة وتذكرون العزيز ما رأيتم منا ناقصات عقل ودين عذابا لرب الرجل العازي من اذا كنا قلنا وما نختار ديننا وقلنا يا رسول الله قال ليس سعاده المراه مثل سعاده الرجل قلنا بلا قال بذلك من نقطان يقلها <يا> قال عليك قال عليك إذا عادت لم تصلي ولا تكن قلنا بلا قال بذلك من نقطان دينها الله أكبر الله أكبر لا, لا إله إلا الله أبر الله أكبر الله أكبر لله الحمد أنا لك نبي الله تعالى نو قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيما فقال ما ذان اليومان قالوا بنا لما بقينا في <applause> الجاهلية فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أبدى لكم الله فيما خيرا منها فيما <applause> خيرا منهما يوم الله ويوم الفتح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج الى العيد ما سيئا ويرجع ما سيئا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا خرج العيلة الى اذا خرج الى العيد رجع في غيره وعنه انه اصابهم مثل النبي صلى الله عليه وسلم صلاه العيد في المسجد الله اكبر Allah, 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 أكثر ولله الحمد على المراء أن النبي صلى الله عليه وسلم أنه علي يوم العيد قوسا مغتب الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكثر ولله الحمد أن في الأول شيء أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب إلى عمر بن حج وهو في نجران عجل الأزهار وأكثر البيت الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله అల్లాహ్ వ తవల్లాహిల్ హమ్ లేమిన అంబసన జైతు మరసల్ల్లాహ్ సల్లల్లాహు అలైహి వసల్లం లేద కాలా నహరజ రసూల్ల్లాహ్ సల్లల్లాహు అలైహి వసల్లం ఫసల్ల స్తమ్మ హతబౌ లమ్ యదురు అలానా వ లయకామ తమ్మా తమ్నసా ఫాజరన నదర్ ఉన్న ఉహమర ఉన్న తదమాది వరాయిదున్ లయౌ جاوين إلى أذانه إنه موقين إلى بلال ثم ارتفع هو بلال إلى بيته الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله आ लाख पर ने या फिर से आप चिल्ला री वाऊ चाला नुअल्ला ला नदी चला थे यौ मलबुत रे वेन यखुरदू ल लिमा मुला ताद मा यख वला यो खामत वला निदा

செல்லம்பாடி <laughs> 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 ذكرنا وصغرنا وابن صغير أو كبير مدعى من خمس أو سواه أو سواه من طعام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد